السلام عليكم اخوان واخوات. الدرس الاول بلا ما نطول عليكم ريغولاريزاسيون دي ستوك. رجعوا للبيلون ديالنا. لو بيلون ديالنا كي سو كومبوز دو لاكتيف باسيف. عندنا لو 5 كيف ما كنرسموها 1 2 3 4 5. اشنو قلنا بان لو ستوك il commence par la classe 3. هاي لا كلاس 3 سي لو ستوك. الى عقلتوا معايا شوف نديروا لو كونت ديالنا هو هذا ديبي، هذا شنو هو كريدي. الوغ لاكتيف شكون هو لاكتيف؟ سون دي كونت ديبي، يعني انا غنشد لو ستوك ديالي فين خصني نبريزونطيه في لي ديبي، غنسمي ان ستوك انيسيال فين بريزونطيتو في لو ديبي. الوغ لو ستوك انيسيال فين كاين في لو ديبي. منين جبتها هادي عافاك؟ جبتها من le bilan. بعد ما شفنا ان لو ستوك انيسيال اللي هو لو 1 2021 ou bien نقدروا نقولوا لي 31 12 2020 يعني ان ولا ان موان 1. ومن بعد ما عرفنا بان لو ستوك فينال اللي هو كنقولوا لو ستوك او 31 12 2021. وشفنا ديجا في لا سيونس بريسيدونت اللي هو لو ستوك انيسيال منين كنجيبوه من البيلان. الوغ انا عاود نرسم انا هادشي كامل ديالي اللي هنا عندي لو ستوك انيسيال وهنا لو ستوك شنو هو فينال. وقلنا هنايا او كور ديال لاني كيكونوا دي زاشا وكيكونوا دي فونت. هادشي اللي كنا اتفقنا عليه كاملين. فانا ملي كيدوز العام كامل اشنو كيوقع لي؟ كيوقع لي بان لو ستوك انيسيال ما كيبقاش عندي، يعني لو ستوك اون جينيرال سا شونج اونتر لو بروميير و اونتر لو 31 12. يعني هنايا كيتبدل ليا. اشنو خصني ندير لو ستوك انيسيال؟ بما انني دزت العام كامل وصلت للاخر ديال العام وخصني ندير لو بيلون ديالي. لو ستوك انيسيال اشنو غندير ليه؟ خصني نحيدو المحيف اصلا. ملي كنبغي نمحي لو ستوك انيسيال ديالي، ها هو عندي لو ستوك انيسيال اللي هو جبتو من البيلون. هادي سي اون بريزونطاسيون بعدا باش نقولها. اول حاجه هادي سي اون بريزونطاسيون. اول حاجه خصني نديرو باش ما ننساش لي كونت. بما ان عندي هنايا اختاريت مارشانديز، انا اوتوماتيكمون حطيت حدا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز فارياسيون دو ستوك مارشانديز. شنو حطيت؟ اول حاجه لي كونت. ثاني حاجه شنو حطيت لو بيلون ديالي، يعني لي زانفورماسيون اللي هما روتونو دابري لو بيلون. خديت لي زانفورماسيون من لو بيلون حطيتهم في لو كونت. هذه اول حاجه كدير. جو بريزونط لي كونت اللي عندي. ان ستوك عندي مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني. كنبريزونطي لو سولد اللي كيكون عندي في لو بيلون. اول حاجه كندير اولا لي زانفورماسيون اللي نقدر ناخذهم منين؟ من لا بالونس حتى هي. الوغ ابري شنو خصني ندير؟ بما انه داز العام جو دوا انولي كيما قلنا لو ستوك. بوغ انولي لو ستوك ما كنجيش انا وكنكتب لو ستوك انيسيال ايتيغال زيرو. نو، هادشي حاجه ديال المات ماشي ديال هادشي. انا بوغ انولي لو ستوك سي ديبي باش نخرج هاد لو ستوك. انا كان عندي داخل في لو بيلون بوغ لو فير سورتير كيف ما هضرنا في لي كونت تيماتيك اونتري sorti. Pour le faire sortir, je dois le créditer. Ah non, je vais créditer un stock initial. Ah là, je vais créditer un stock initial. Alors, le stock initial, il est crédité, elle est une opération d'annulation. ولكن ما نساوش هاد الانفورماسيون جبتها من البيلون. هاد الانفورماسيون شكون عطاها لي؟ انا اللي درتها. هادي سي اون اكريتور كيما نقولوا عليها سي اون اكريتور اللي غنسميوها من بعد سي اون اكريتور كونطابل. هاد ليكريتور كونطابل انا كتبتها. قالنا داك العام واحد لو برانسيب لا بارتي دوبل. اش كيقول؟ برانسيب لا بارتي دوبل دي كو جو ديبيت دان كونت جو دوا كريديتي ان اوتر. دي كو جو te crédite un autre je dois débiter dès que je crédite un compte je dois débiter un autre. Le stock initial j'ai crédité le compte. Alors que dois-je faire? Mais je dois يعني débiter un autre. J'ai crédité un compte je débite un autre. هاد l'information خديتها من البيلون. مي هاد l'information انا اللي درتها اللي هي غنسميوها ليكريتور كونطابل ديالنا. وشنو سميت هاد لانفورماسيون؟ هاد لانفورماسيون سميتها سي اون انولاسيون ديال لو ستوك انيسيال. وتقدر تقول تجيب حداها وتقول انولاسيون دو ستوك انيسيال دو مارشانديز. هذا ضروري خصنا نعرفوا هاد لي زيتاب ديالنا. ابري انا اول حاجه تهنيت منها جي انولي لو ستوك ديالي. ولكن واش ما بقاش عندي ستوك في الاخر ديال العام؟ وي بقى عندي لو ستوك. الوغ سي ستوك فينال. شنو خصني ندير لو ستوك فينال؟ جو دوا لو كريي، يعني خصني نقيدو ولا لو كونستاتي. ولا بغيت نقيد ان ستوك فينال واش غندخلو لو بيلون ولا غنخرجو من لو بيلون؟ لا، خصني ندخلو لو بيلون لانه عندي ان ستوك خصني ندخلو في لو بيلون ديالي.
خصني ندخلو سي l'entrée فين في le bilan. فيما كنقولوا le bilan se compose de plusieurs comptes, ou parmi les comptes كنلقاو le compte stock. بما ان خصني je dois créer, غندخلو le bilan اللي هو le stock final. Alors je dois le constater, كنسميوها c'est une opération ديالاش une opération de constatation. ما نساوش بان j'ai débité un compte, je dois شنو créditer un autre. وهنا غنسميو l'opération c'est une constatation du stock final, وتقدر تزيد حداها marchandise. كاين اللي كيقول لها constatation, كاين اللي كيقول لها constitution, وكاين اللي كيقول لها une création du stock final. فانا عطيتك لي 3 synonymes اللي يقدر يحتاجهم البروف ديالك. هنا كنكونوا اخواني انني ساليت شي حاجه سميتها لي بريزونطاسيون ديال لي كونت شيماتيك. اس هاد لا بريزونطاسيون اي اوبليغاتوار؟ وي، هادي سي بارمي الحوايج اللي غادي تشوفهم ان شاء الله في ليكزامان، سي اوبليغاتوار. هنا بور كالكولي لو سولد، الوغ شنو كنقولوا؟ عندنا ديبي موان كريدي ايت ايغال سي لي بلس سي ان سولد ديبيتور، سي لي موان سي ان سولد كريديتور. اس اي مشات مع اس اي سي زيرو، شنو كيبقى عندي؟ لو ستوك فينال في لو ديبي. فاوتوماتيكمون لو سولد ديبيتور اللي انا كنكتب اوتوماتيكمون il va présenter le stock final. هذه معلومه تري امبورطونط اللي غادي تكون عندك في الراس ديالك، اللي غديها معاك سواء ليفالياسيون دو فوا او لا ليكزامان ناسيونال. تري امبورطونط هاد الانفورماسيون. وديما فاش كنحسبوا لي سولد كنحسبوهم في الفان، يعني في الفان داني. يعني هاد لو سولد اللي هو لو بريزونط اشنو لو 31/12/2021. شنو قلنا على لا فارياسيون ديال لو ستوك؟ ما نساوش نذكروا على لا فارياسيون. لا فارياسيون دو ستوك سي لا ديفيرونس انتر deux éléments ou les plusieurs éléments. C'est une différence, يعني une comparaison. Je vais comparer entre le SI et le SF. Qui m'a dit si les plus sur le débiteur, si les moins c'est un solde créditeur. Par exemple, ناخذ هنايا 1000 وهنا شحال 1500، يعني غندير le solde ديالي est égal ولا la variation ديال le stock، سمحوا لي، variation ديال le stock est égal. ما نديرش variation ديال le stock، سمحوا لي، ندير يعني le solde ديالي. Alors le solde, le débit moins le crédit, le débit يعني c'est le SI moins le SF. Les 1000 moins 1500 est égal à moins 500, veut dire c'est un solde créditeur. Alors veut dire c'est un solde créditeur ديال شحال؟ moins 500. ولكن انا moins ما كنكتبهاش، شنو كنجي كنكتب 500 ديريكت. هنا كنكتب 500 ديريكت. فانا كنكون انني ساليت سواء خرج عاوتاني عندي سولد ديبيتور، نقدر نجي هنا نكتب سولد ديبيتور ديال 500 الا كان هذا سولد يعني اس اي كبر من اس اف. وهنا ابخي غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما شنو هي لا فارياسيون ديال الستوك. كاين الناس اللي بداو بها بكري، ولكن حنا غنمشيو ايتاب باغ ايتاب. الوغ هنا غنكون ساليت الدرس ديالي اللي هو ديالاش ديال لو ستوك، ماشي ديفينيتيفمون لا غير او نيفو ديال لي كونت شيماتيك. وغدا غادي نشوفوا ان شاء الله، نحاولوا نشوفوه او نيفو نبريزونطيو في لو بيلون اي لا بالانس. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، مرحبا بكم في القناه ديالكم على كونطا. السلام عليكم.